بسم الله. باهي تبع معي سيبوردوني سيركونستانسيال دو طون. شنو معناها؟ هي اللي تدل على الوقت. باهي كيفاش نعرفها سيبوردوني سيركونستانسيال دو طون؟ الوقت اللي ريبون او كيستيون كون والا دوبوي كون، معناتها تجاوب على الأسئلة. كيف نسأل نقول كون تعاملت هيك الحكاية ولا دوبوي كون تعاملت هيك الحكاية، نولي نحكي على سيبوردوني سيركونستانسيال دو طون. به انت عندك ثلاثة أنواع اللي هم يا اما لاكسيون هذه تعاملت قبل البرانسيبال والا بعد البرانسيبال والا ميم طون نفس الوقت هي والاكسيون تاع البرانسيبال. معناها نشوف انا الحدث اللي في وسط السيبوردوني، هذه السيبوردوني دو طون. رد بالك، قارن السيبوردوني دو طون مع الحدث اللي صار في البرنسيبال. نشوف كان سيبوردوني دو طون قبل والا بعد والا ميم طون. هاتا نقول لك كيفاش بالضبط. به تو باش نحكي على السيميلتانيتي. السيميلتانيتي هي شنية؟ نشوف ما عندي برنسيبال وعندي سيبوردوني، الزوز يكونوا فرد وقت، اما ديما شكون نقارن السيبوردوني هذه، نقارن السيبوردوني مع البرنسيبال. رد بالك، ابدا بالسيبوردوني، سيبوردوني دو طون تقارنها مع البرنسيبال، الاثنين فرد وقت، الور صايت ولي سيميلتانيتي. باش نعرفها بالكلمات هذه: tandis que, comme, au moment où, pendant que, à mesure que, au fur et à mesure وبرشا اخرين. اما انت كي تكون ذكية وتقارن، مثلا نعاو اكزامبل: pendant que la pluie tombera nous ne pourrons pas sortir. انا هي البرنسيبال وانا هي نتاع الطون. اكيد اللي فيها لانديكاسيون دو طون هذه تنديكي الطون، تعطيني الطون. pendant que la pluie tombera معناتها هذه راهي بروبوزيون سيبوردوني دو طون، سيركونستانسيال دو طون. باهي، وهذه تولي لي اللي بقى معي هيك، اللي بقى لي راهم البرانسيبال. وانا شو قلت لك؟ تقارن لي شكون؟ تقارن لي السيبوردوني هذه نقارنوها مع البرانسيبال. او قال لك راهي بوندون كو، معناها راهو نفس الوقت. قارنت برانسيبال استغفر سيبوردوني بالبرانسيبال، الاثنين فرد وقت، الور باش تكون هذه سيمultanité راهو فرد وقت. زاد كيف تشوف حتى الافعال، راه هذه طومبرا هذه بورون، هام زوز في الفيتور فرد وقت تعاملوا. الثاني لونتيريوريتي، حاجة سابقة الأخرى. شكون اللي تسبق؟ مو أكيد ديما نقارنو بالسيبوردوني. لاكسيون سيبوردوني جات قبل لاكسيون تاع البرانسيبال، معناتها الحدث اللي في السيبوردوني هذه دو طون جا قبل لاكسيون تاع البرانسيبال. باهي، أنا كيفاش نعرفهم ابري كو، دي كو، كون، لورسك. فما زاد كلمات اخرين هذوما يدلوا على سيبوردوني دو طون ويدلوا عليها كيف تبدا انتيريور. هاو نعطيك اكزامبل: après qu'il avait fini ses devoirs il rejoignait son ami. ما قلنا ديما هذه تدل على الطون، معناها هذه سيبوردوني سيركونستانسيال دو طون. وهذه شكون؟ هذه البرنسيبال. احنا ديما باش نبداو بهذه، نقارن سيبوردوني بالبرنسيبال. سيبوردوني شنيا جات قبل البرنسيبال. هاي هذه ما تشوفش ابري كو ابري ما بعد، لا، لكن هذه سيبوردوني راهي جات قبل، معناها بعد ما نكمل لي دوفوار، بعد ما يكمل السيد هذا لي دوفوار، هو باش يمشي بحذا صحابه،
اوكي بعد ما يكمل معناها شكون اللي جا سيبوردوني جات قبل البرينسيبال اوكي هذه تتسمى انتيريوريتي سيبوردوني قبل البرينسيبال بعد البوستيريوريتي لاكسيون تاع سيبوردوني باش تجي بعد لاكسيون برينسيبال اوكي بعد تدل عليه شكوني avant que on attendant استغفر الله en attendant que jusqu'à ce que فيهم زاد برشا اخرين تنجم تحاول فيهم اوكي انا جيست عطيتك دي زيكزامبل انا نعطيك اكزامبل هذا en attendant qu'il fasse un discours nous lisons un journal هذه اكيد البرينسيبال نتاعي وهذه en attendant qu'il fasse un discours هذه سيبوردوني باش نقارنها بالبرينسيبال هي لاكسيون تاع سيبوردوني باش تجي بعد البرينسيبال معناتها راهو نقول nous lisons un journal en attendant qu'il fasse un discours هاك حتى كي باش تسأل وديما قلنا كون ولا باش نسأل على الطون nous lisons un journal quand وقتاش en attendant qu'il fasse un discours هذه زادة avant que le train parte nous lisons un journal avant que le train parte استغفر الله هذه السيبوردوني نتاع الطون وهذه البرينسيبال ما ديما نقارنو سيبوردوني بالبرينسيبال ايش قالك راهي لاكسيون تاع الحدث نتاع سيبوردوني جا بعد البرينسيبال معناتها نو ليزون ان جورنال من بعد التران بارت متفاهمين فهمنا بوستيريوريتي فهمنا السيمultanité فهمنا لانتيريوريتي ان شاء الله راك فهمت ما فهمتش حاجه عاودلي